السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا نهنئ العريس أكرم ونقول له بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما على خير. ومن ثم أهلا بمن شارك أخانا أكرم الأفراح، أهلا بمن قطعوا المسافات الطويلة، فلولاكم كل هذا العرس ما كان، فأنتم الأهل والأحباب والخلان والجيران، ففيكم تضرب الأمثلة مدى الأزمان. وعندنا مشاركة شعرية نقول فيها: شعري لأكرم في حقه والمجد كل المجد للعقلاء، توجت يا أكرم الهلال قصيدتي وكسوتها بمهابة العظماء، وأتيت أحملها لساني أحرفا ذهبية في شكلها الوضاء. يا جاري الدكتور فيصل الهلال إن جف ماء في الدلال ظمائي، خذ كل أحلام الكبار وخذ بها طورعا وطف بالشعر في سيناء. كلماتنا الفصحى مرتجل لنا شعرا يوازي قمة الشماء. ماذا إذا سافرت من أرض الحجاز كأكرم أقول دون مرائي، مثلا كأي مسافر أو ماشي وكأي شخص عابر أو ماشي. أوقفت نفسي في طريق شائك وكشفت للشعراء حجم ذكائي، وأتيت أشعر في المديح بأحرفي من غير تجهيز واثق وغطائي. هذا لجاري أكرم خوي حينما تغزو النجوم كواكبي وسمائي. الشعر مثل الماء قال للذي نبها يرون سماءة الصحراء، للعاشقين على الضفاف من الظما والمبدعين بتهمة الأصغاء. الشعر معجزة تغير في الفضاء شكل الكواكب في سماء الرائي. الشعر معجزة تغير في الفضاء شكل الكواكب في عيون الرائي. لا شيء غير الشعر يصنع عالمي للحب في عقلية العظماء. وأنا لهذا قد كتبت قصائدي شرفا ولم أحفل بأي ثناء. مثلا: أنا عاشق التصفيق وإن خالد للمدح مثل بقية الشعراء. وين التصفيق؟ اسلموا والله. أنا عاشق التصفيق وإن خالد للمدح مثل بقية الشعراء. قلبي حميني الجمال لأنني كالنسر فوق القمة الشماء. فإذا بغى أحد علي يردني أصلي الذي توجته بحيائي. قد كنت أول شاعر لكنني حسب القياس مراوغة الفصحاء. يكفي بأني قد حفظت مشاعري وجعلت حبي للصلاة دوائي. وأقمت في قلب المعنى مسجدا بالحب للأصحاب والأعداء. كلي على بعض قروب محبتي فيه جمعت الود للأعضاء. وبلهفة العريس جئت وفي اللسان شعري الذي أسقيته بدمائي. سلام لك يا أبو خالد العم أحمد الهلالي ما دام بان العرس في الأحياء. عند اكتمال العرس فوق أصابعي تستغرب الأشياء من أشيائي. سأظل للملحان أشعر ربما يا ليل تسمح للوجود ندائي. سأظل للمحويت أشعر ربما يا ليل تسمح للوجود ندائي. لا شيء في الألغاب يغريني ولا الأسماء إني شاعر تلقائي. لي في زمان الشعر اسم واحد أنا لا أحب تعدد الأسماء. ثم الصلاة على النبي المصطفى محمد المبعوث لكل داعي. وسلامتكم. Selamat malam.